قالت لزلمتها: يا اني يا ذول اثنين، واحد عمره 10 سنين وواحد 11 سنة. فقال لها: مهليني اليوم الثاني. امهلته اليوم الثاني، قالت له: تنجاز، يا اني يا هم. قال لها: حضري لي متاع، وحضرت له. طلع بيهم على الجزيرة اليوم الأول يا اليوم الثاني، وناموا بالليل من التعب، حط الفروة فوقهم ورجع. ورجع عليها، كيفت بيه وحببته. الولد الصبح قعدوا وانهم وحدهم بهالجزيرة يدحقون: ابونا وين راح؟ واحد يقول لابونا جت قوم اخذته خطفته، الاخر يقول له: لا، لو جاي قوم ما اخذته كان اخذونا معاه. وهذا الاخر يقول له: جت اسباع وذيابه شلته. قال له: لا، لو ما شلت لقينا منه شيء. اتفقوا على راي ان ابوهم عايفهم ورايح. رد على حرمته، قال لها: عفتهم بقاع، اذا طابوا ما يرجعون. المهم قاموا يمشون بهالجزيرة ويبشون ويتحورفون، وماكو بس الطير الطاير شو الحمادة، ويظلون يمشون، يظلون يمشون، تظهر الدنيا عليهم وتعصر وتغرب المغرب، ونقوم نازله بوادي. وجو على هالقوم هذولا وانهم تجار من الشام على العراق. قالوا: وش وراكم؟ اقول انتو هالورعان اثنين، انتو جهال، ايش جابكم على هالديرة هذه؟ شو وحدكم؟ قالوا: احنا ابونا عافنا وراح. اي ابوه؟ شلون؟ قالوا: والله ابونا عافنا وراح. قالوا: وين اهلكم تان وديكم؟ قالوا: ابد ابد، احنا ما لنا اهل، ابونا العافنا وراح، والله نظل وياكم وبشلبطونا نشتغل معاكم. قالوا لهم: الله محييكم. قاموا يشتغلون معاهم، يعدلون الحمل ويلمون حطب ويعلقون نار ويجيبون المي. كبروا الولاد شوية شوية، ها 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 ها، لمدة 10 سنين كبروا وصار شهرية الواحد ليرة، فصار عندهم مال. وقالوا: يا ربعنا، احنا راح نخيم بجبل دروز بسوريا، واحنا معازيبكم لما تروحون وتردون. ويقعدون سيف وشوردة ويشترون سلاح ويشترون خيل ويشترون بيوت شعر ويقعدون، وتجي هالحرامية بالليل ويقضبون الحرامية. يقولون: عندكم على تبوقون؟ يقولون: نبوق تان نعيش تان ناكل. يقولوا لهم: لا بالله، العمر على الله والرزق علينا، وقعدوا معانا. يقول ويقوم كل ما يجي واحد، ويجي المعدم ويجي الطنيب ويجي القصير، يقعدونهم معاهم ويسوون عشيرة، عشيرة كاملة. أبوهم ورا 10 سنين تندم، حس على فعلته ولقح ولده، وذي المرأة الخبيثة ما جاء منها ظني، وين ولده كبر واحتاجهم وهو لقحهم بهالجزيرة، تندم. فدرت درت الناس بفعلته، وكل ما يجي على المجلس ينتبهون عليه. ويوم من الأيام قالوا جعل المجلس يضحك. قالوا له: أبو سيف. قال: يعونكم. قالوا: اليوم تضحك بلش انك لاجي ولدك؟ قال: بالله لقيتهم ولقيت اللي يجيبهم. قال: شلون؟ طبعا هو بهالحكي راح على المكان اللي خلاهم بيه. عليكم السلام ونعم من النزال رواق الجزيرة، الله محييك أحمد الخيري. راح على المكان اللي رماهم بيه ورا 10 سنين، وانها جزيرة لا كلا سيف ولا شوردي. فقالوا له: شلون لقيتهم ولقيت اللي يجيبهم ورا 10 سنين؟ قالوا: سوى قصيدة، وبهالقصيدة هذه حشم 10 من القاعدين بالمجلس. فالقصيدة عادة تقول: يا راكبين كوار 10 على لون، شعل يهوزن للظل خواتي، فالجنحور والطول هنتقل مازون، طفحن ضلوع تودهن نابياتي، عجلات وطنات يا هلهن تبارون، مثل الجريد رقابهن ناحلاتي، ويا أهل الركايب لو بغيتوا تمدون، يا مودعين بخير خذوا وصاتي، خذوا وصاتي يمكم حين تمشون، أخير وأحلى من حليب الفتاتي. وبالله عليكم ريض شرب غليون ليه ما نخط القلم فوق ادواتي، والحادية ماعون مشين على هون لا تشحنون رشابكم مصدراتي، الثانية بعب العريضة تباتون عقب العشا وظنهن ماشياتي، والثالثة بالجوف لازم تريعون واهن على الشيبة حقوق الصلاتي، ولو جيت والزيزة تراكم تخافون بالليل سمعوا بالنهار التفاتي، أهل أربعة منكم الغزة يتعدون، والخامسة المعان تنهج وتاتي، وأهل اثنين بالقرايا يدورون الحامي صقر والغور ومروحاتي، وأهل ثلاثة بالعجل يتوانون للشام للرقه الحمص وحماتي، وترى وعدهن باب الأطرش تلافون زتن زغاريت الفرح لاجياتي، خذوا سلامي للشندلوني وخلوني. يقول لهم انتم هالعشرة أربعة يروحون على غزة، والخامس على عمان، واهل اثنين بالقرايا يدورون الحامي صقر والغور مروحاتي على حدود اسرائيل، واهل ثلاثة بالعجل يتوانون للشام للرقه الحمص وحماتي. يقول لهم تدورون والمنكم يلقى سيف وشوردي. يقول له هالكلمات ذن كلمات شنهن؟ يقول خذوا سلامي للشندلوني وخلوني، سيف وشورد نور عيني وشفاتي، وقولوا أبوكم حالف نكود تاتون، وإن ما أتيتوا حالف نكود ياتي، وإن كان ودكم كثرة المال وخزون، ما طولن عمر القصير الغناتي، والأجنبي بدير الأجناب ما الطايلاتي، ودنياك ما دامت للي دعوا سعدون، تبون على الدنيا وراءها مماتي. ويروحون ويلقونهم ثلاثة راحوا على سوريا. عيش عزيز حي الله الشيخ. قعدوا عندهم 3 ايام، ورا ال3 ايام وانهم سيف وشورد شيوخ ذيابه. قالوا وش وراكم؟ قالوا والله احنا هلكم وابوكم دز يريدكم تجون. قالوا يابه ورا 10 سنين دز. قالوا لا بالله ارجعوا، احنا ما لنا اهل، لو ان اهل والله ما عافونا. قالوا والله بكيفكم، بس ابوكم قال. قالوا وش قال ابونا؟ ايش قال ابونا الما يخاف من ربه العافنا بهالجزيرة ورجع؟ يقول خذوا سلامي للشندلوني وخلوني، سيف وشورد نور عيني وشفاتي، وقولوا ابوكم حالف نكود تاتون، وان ما اتيتوا حالف نكود ياتي، وان كان ودكم كثرة المال وخزون، ما طولن عمر القصير الغناتي، والاجنبي بدير الاجناب ما الطايلاتي، ودنياك ما دامت للي دعوا سعدون، تبون على الدنيا وراءها مماتي. يقول هم ذهان يفتهمون وكان يصفنون للحكي. قالوا يا ربعنا الكم الحلال والمال، بس انطونا سلاحنا وخيرنا ورجعنا نرجع على ابونا، ما نعني هالشايب وتاكلوا هذياب بهدروب. ورجعوا على ابوهم وسلامة نطولكم.